كنتمنى انك تتبعي معايا المقادير وما تنسينيش من جيمو اكسبلور. اول حاجه كناخذوا واحد البول كنديروا فيه 250 غرام ديال الزبده، كنزيدوا عليه 5 ديال المعالق كبار ديال الزيت ونصف كاس ديال السكر بودره، 2 بيضات، رشه ديال الملحه. وكنخدموا هذيك الزبده مزيان مزيان حتى كيولي الشكل ديالها بحال الكريمه بحال هكايا. كنبداو كنزيدوا في الدقيق بشويه بشويه، وكنزيدوا معلقه ديال خميره الحلويات ما تكونش عامره. من بعد كنخلو هذاك الدقيق ديالنا وكنبداو نجمعو، وكل مره كنزيدو شويه حتى كيولي العجين ديالنا رطب بحال هاد الطريقه هكا، ما يكونش قاصح بزاف وما يكونش رطب بزاف. من بعد كنورقوه فوق من واحد الورق الزبده، كنقادو ليه الجناب ديالو بواحد السباتول باش نقدروا نتحكموا فيه. من بعد كنتكوه بحال هكا بفرشيط وكندخلوه للفران يطيب من الفوق ومن التحت. كناخذ 400 غرام ديال كاكاو مهرمش، كنزيدو عليه 5 معالق ديال الزنجلان، 2 معالق ديال الحلوى الترك اللي ممكن انكم تستغناو عليها، وكتزيدوا عليه علبه ديال نيسلي كراميل. كتخلطوا مزيان مزيان. من بعد ما كتخرجوا هذاك البسكويت ديالكم من الفران مباشره كتسرحوا عليه هذوك الحشوه اللي صايبناها، كديروا فوق منه الشوكولاته، وكديروا هاد الخطيطات بحال هكا. ومن بعد ما كيبرد كتدخلوا الثلاجه يبرد واحد شويه ولا تخليوه في شي بلاصه حتى يبرد، وكتقطعوه وكتذوقوه على